تحلم كأنها كانت نايمة فوق السرير. كانت نايمة فوق السرير، تمام. فوق سريرها، يعني فوق في غرفتها، وبعدين كأنها راحت للقرية وبتشوف يعني واحدة امرأة كبيرة اسمها زهرة، كأنها يعني بتحضر للعرس تبعها. وكانت موجودة خالتها المتوفية اسمها نجمة، وأمها المتوفية يعني اسمها حبيبة، وخالتها نجمة أعطتها يعني نبتة. أعطتها نبتة. قالت لها ما أعطتها نبتة. وكان العرس يعني، وكأنه العرس مو بتاع زهرة، بتاع ابنتها، يعني ابنتها مطلقة اسمها هاجر. وكان في العرس وكان في سكر كتير، وما كانش المعازيم لا من جيران ولا من عائلة. الأم عايشة؟ وكان في سكر كتير. الأم عايشة. تمام. وكان مريضة؟ في سكر كتير جدا. كان في سكر كتير. هل هي وكان في مريضة؟ عمها اسمه الحسن. اسمه الحسن. هل هي مريضة بمرض ما؟ لا لا. مش مريضة. وهي شافت انها لا مش جالسة على مريضة. السرير او نائمة على السرير، أليس كذلك؟ ايوه، شافت نايمة على السرير، وبعدين تحولت للقرية وظهرت تعمل عرس. والعرس تحول لبنتها، يعني بنتها اسمها هاجر. وبعدين شافت يعني كأنه عائلة الشخص اللي بده يتزوج بنتها جابوا سكر كتير، ويعني وكأنه في عرس وما في معازيم كتار. وكأنه ضربت السكر، يعني ضرب والسكر كأنه إجا صوت. قال إنه في عريس تاني، واحد بيشتغل في الحكومة والتاني لا. وبعدين شافت بنتها، يعني هذيك هاجر لابسه سروال اسود وبلوزه بيضاء، وحذفت السروال الاسود والبلوزه البيضاء ولبست سلهام ابيض. طيب، معنى ان هي على السرير زي تقليدي. ده إشارة بعدين إلى يعني أنا بفسر أهو عشان بس وبعدين الوقت. شافت عمتها رشيدة، هذا فقط. عمتها رشيدة قالت لها قد أنت خيرك الله، يعني بين يع- اثنين. يعني رشيدة بتقول لمامتك أنت خيارك الله. لا، بتقول لهاجر لبنتها أنت خيرك الله، يعني خيرك الله ما بين عريسين. طيب، بلغي هاجر انها يتقدم لها رجلان وهي هتختار احداهما. ادي واحد. المعنى الذي يخص الام اشارة الى الرفعة والراحة بعد العناء والمشقة، لان الجلوس على الكرسي على السرير او النوم على السرير او القعدة على السرير عموما هي جاءت في شأن النعيم، حينما قال ربنا متكئين فيها على الارائك والاريكة مثلها كمثل السرير. يبقى ان شاء الله مامتك هتعيش في رخاء ونعيم ان شاء الله، وهاجر هتتزوج بس هيتقدم لها رجلان وهتختار احداهما. كلمة رشيدة ان في احد هاتين او هذين الرجلين الذين سوف يتقدمان لها واحد منهم هيكون رشيد والثاني لا. وصلت؟ هي بقى تعرفه من وصل. خلال النقاش بينها وبينهم يعني. بس ادي التفسير والله اعلم. سؤال. أنا بس أحاول أنجز بسرعة. أنا حابب أقول لكل المتابعين إنهم يعني كل واحد يرقي نفسه. نعم. لماذا؟ يعني مش كلنا لما تقول لي واحد ارقي نفسك فهو يخاف يفكر حاله مسحور أو كده. على فكرة أنا اكتشفت إنه أنا كنت سمعت وما صدقتش لحتى جربت. أغلبنا فيه مس. أغلبنا نعم. فيه مس نعم للأسف، صحيح من صدقت. القرين ومن العين ومن الحسد. فهذا الشيطان يؤثر. أنا كنت برقي عيلتي زمان، أنت عارف بالرقية بتاعتك، وأنا كنت فاكر حالي أنا بطلة وما فيش حاجة، علشان أنا من فضل الله يعني بقرأ قرآن كثير ومحافظة على الأذكار وكده. ولكن لا، لازم رقية شرعية، لأني فعلا اكتشفت. حتى اليوم شفت رؤية، حتى ممكن يكون أطفال الشياطين. يعني أنا اليوم بالمنام قتلت طفلة، يعني كانت قوية، ولكن آخر في النهاية قتلتها. هي من أولاد الشياطين والجن أعتقد، لأنه أنا زمان أنت فسرت لي رؤية وأنا منتظرة حمل، أنا عندي أولاد، ولكن لي 3 سنين ما بيحصلش في تعطل. فأنا بحس في حركة في بطني،
بحس في حركات في جسمي، فكان هذا هو المس مسبب لي تعطيل. صحيح، صدقتي، ما هو من المس فعلا. انا الان برقي نفسي، وتفاجأت انه زوجي، مع انه انا اللي برقي، بس كمان رقيتي بعلي صوتي في البيت كله. بنفس اليوم زوجي حلم انه قتل حيات سود. فالان في عندي رؤيتين قصيرات. الاولى انه انا اولا بس ثواني، قتل الحية ده في المنام ده انتصار على عدو اصابه، تمام؟ ده معنى قتل الحية عموما يعني. اتفضلي، قول السؤال بتاعك. انت استاذ الفاضل، انا عارف التفسير، ولكن في رؤيتين قصار. نعم، لي عاوزك تفسرهم لي. ماشي، اتفضلي. انا في واحده قريبتي، يعني قرابه من بعيد، هي توفت من حوالي، يعني توفت، اسمها خديجه. فانا رايت انها رجعت للحياه. انا ما شفتش عليها ملامح يعني يعني تقول انه الرؤيه بتخصها، لاني انا بس شفتها رجعت للحياه. هي كانت مريضة بمرض في البطن ولا حاجة قبل أن تلقى الله؟ لا، هي توفت بالأحداث، يعني مع ناس من أهلي كتير، والله يرحمهم. يبقى إن شاء الله شهيدة. هي ماتت وتحتسب من الشهداء، لأن الله تعالى قال في شأن الشهيد: لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. فمعنى إن هي عادت للحياة وإن هي حية، يبقى ده يدل على الشهادة بالنسبة لها، والله أعلى وأعلم. إيه تاني؟ كمان شفت إني في ساعة بإيدي لونها أبيض، ساعة، فأنا نظرت لها وكانت الساعة 3:15 فقط. يعني أنت نظرت ليها ولقيت الساعة 3:15؟ أيوة. وأنت معاك 3 أولاد؟ أنا معايا 3 بنات وولد. ما هو ده الربع. عرفت الربع مين؟ اللي هو ابنك ده الصغير. ابنك صغير صح؟ لا، ابني شاب. شاب؟ بس هنا جايلك بصورة انه ربع، يعني لم يكتمل رجولته. والثلاث ساعات هم الثلاث بنات. طب ايه الرسالة اللي هي فيها اخبار ليك بشيء؟ الثلاث بنات دولت متزوجات ام لا؟ لا، هي بنت واحدة متزوجة والتانيين صغار. التانيين على وش جواز يعني يصلحهم للزواج في هذا الوقت ام لا؟ سنهم يعني يصلح؟ لا صغار، لا سنهم صغير، لا مش دلوقتي. وانت بصيتي في الساعة للأستاذة اللي ماتت ديت، لقيت الساعة 3:15. لا، مش الأستاذة اللي ماتت، دي رؤية لوحدها. رؤية الساعة أنا فقط نظرت لساعة بيدي، هي ليست عندي بالحقيقة، لقيتها 3:15. هي رؤية تانية. دي رؤية تانية خالص. طيب شوف يا أستاذة، هنا الجواز لديهم يعني مرتبط بوقت. الساعة ديت رمز التوقيت، دي معناها التوقيت ترمز إلى توقيت محدد. والثلاث ساعات قبل ما نفسر الربع هم الثلاث بنات. يبقى حاجة من الاتنين هفسرها لك للثلاثة دولت. إما إن الثلاث بنات واحدة منهم تزوجت، يبقى دي هتخلف 3. أدي معنى آخر، ربما إن البنات دولت واحدة منهم تزوجت، فاضل 2، يبقى الاتنين دولت هيتزوجوا في المستقبل، وده مرهون بوقت. أما الربع ده اللي هو ابنك، يعني رجولته لم تكتمل إلى وقتنا هذا، لسه الرجولة عنده ما اكتملتش، عنده نص رجولة فقط. ادي التفسير. أيوة. والله اعلم.